بس لك هاللسعة كعبرتها ليك انت. روح امان برا امشي روح. تلاقي في قرايتك والحكاية دي خرجها من مخك، مشكلتي مش مشكلتك. lycée من فورة باللي فيه. يا اخي هبلت؟ قلت لك موضوع يخصني ما يخصكش، مدخلك. خصك معناها تخصني، خاطرني نحبك. هاي نحبك. ونعرف اللي انت تحبني زاد. روح برا روح. ما نفهمني والله بالحق نحبك. روح برا روح، برا روح، سيخك ما عادش تحطها هوني. ما تكذبش علي، انت تحبني نقعد، تحبنيش نمشي. سيب.